على المنتخبين بجوج. كنعرفوا بان المقابلة كيف ما ذكرتوا فهي خروج المغلوب، وعلينا اننا نغلبوا ماشي نتغلبوا. عندنا واحد الجمهور عظيم واخدينه معنا في الاذان ديالنا، واخدينه معنا في القلب ديالنا. عندنا الراية الوطنية ديالنا اللي كنغيروا عليها وكنحبوها، وكاين واحد الرغبة كبيرة لتحقيق الفوز. عارفين بان تحقيق الفوز ما كيجيش وما كيتعطاش وكينتزع. علينا اننا نكونوا غدا ان شاء الله في كامل اللياقة البدنية ديالنا، علينا كذلك اننا نكونوا في كامل اللياقة الذهنية ديالنا باش اننا يمكننا نتعاملوا من الناحية التكتيكيه بطريقة جيدة، لا من الناحية الدفاعية ولا من الناحية الهجومية. نحاولوا نحدوا من الخطورة ديالهم ونقصوا من نقاط القوة ديالهم، ونحاولوا اننا نمشيو في نقاط الضعف ديالهم ونستغلوهم le maximum. الحمد لله اللاعبين كاين واحد الرغبة كبيرة.